ولي يا ولا يا ولي، مو قلت لك راح اجيب لك هديه مرسيدس او اتلوق لوجهك؟ امانه الله بيضة مثل خدودك يا ولا. انا ما تهمني الفلوس، انا جبت لك اياها هديه لان انت تحبيني وزينه علي. شنو؟ امانه الله يعني ببلاش لك، وان شاء الله بعيد ميلادك اجيب لك شو اسمه هذا الكرسي مال جابر، درزن كراسي اجيب لك والقران. وانت من قاعد تصور السيارات المعرض؟ لا لا، بطل، استر علي. وخر، يلا يلا، وخر وخر. لا، لا. وخر من السيارات، يلا. بس استر علي، الله يستر علي. جات تعقل براسه ويا حبيبتك وهذا، وخر وخر. بس استر علي، الله شو يستر استر علي. عليك يا خالي؟ عمي، بس اصور مقطع واحد من 10,000، بس اصور مقطع، امانة الله استر علي. 10,000 ما شنو هاي؟ بس اكمل المقطع امانه. هاي 10,000 ما شنو؟ مال المقطع، بس اكمل المقطع، امانة الله خلاص استر علي وشكرا حق الله. يلا. يا ولد احكي يا ولد، الفلوس مو كل شيء، امانه الله يا ولد، انت ماخذ زلمة عنده اخلاق وعنده كل شيء، والبرنس مالتي راح اجيب لك اياها هديه وناخذها، شوفوا لنا شيخ نعزم عليها، بركة الله تصير نفسك هاي والله.